ياكل. لا يا ابني يا حبيبي وين فايت انت؟ لو سمحت شو طمنونا يا جماعة؟ خذ هي لك راسا. خلونا نفحص المريض اذا بتريدوا. تفضل تفضل دكتور. شوفوا انفك. بسم الله الرحمن الرحيم. اها اها اها. ويا على قامتي عليك يا اخي، اضرب ان شاء الله ريتك على الحادث لإلي. خلص يا مدام طولي بالك شوي. مو انسى اذا بتريد انسى. يا انسى طولي بالك شوي، مو محرز القصة يعني، ان شاء الله ما في شيء. رجعها يا ابني، رجعها يا حبيبي لو سمحت، رجعها. هدي هدي، عم امزح معه. هدي. لله يا رب. تفضل نتيجة التحليل دكتور. اها اها يا لطيف يا لطيف. لا لازم دم فورا. طبعا انا خذوا دمي كله كله على طول اخي كله. اي والله خذوا انفها مليان دم. لك شو دم بانفها؟ بعت لك حمى انت. لك طولي بالك يا اختي لو سمحتي، طولي بالك يا مدام اذا بتريدي، اهدي شوي. انسى اخي انسى، بعدين شلون بدي اهدى واخي هيك ملقحة تخت؟ الا طولي بالك يا لو سمحتي اهدي شوي، اخوك هذا بحاجة دم او شحطة او او سلبي. او سلبي لو سمحتي يا مدام يا انسه. انا دمي O ايجابي. سلبي. عم امزح، انا دمي O سلبي. دكتور انا جاي اتبرع له، هذا فيه اتبرع له انا. روح الله يوفقك ويحفظك لاهلك يا رب. الله يخليك انفك يا رب. لا كل شيء الا دمه لهالغليظ مهند. لك ما لو سمحتي يا ابني يا حبيبي، بكل المستشفى ما في دم O سلبي لو سمحت يا ابني يا حمار، لازم تاخذ من دمه. ما بدي ولك مهند دمه ثقيل يا دكتور، دمه ثقيل، ما بدي. لك يا اخي طول بالك، والله الزلمة عم بيعمل معنا معروف، طول بالك ما بصير هيك. لك شو لك اختي دمه ثقيل ما بدي. عم اقول لك ما بصير هذا الشيء لو سمحت. الله يسامحك ما بصير. تفضل تفضل.